يو جايز معكم هاد اوف. هذا الفيديو غادي ندوي على الايفون 6 بليس، لكن انت ناوي تشريه واش كيستحق الشراء في 2021. قبل ما ندوي بغيت نقول لكم على لاباج ديال ماروك فور جيمنج اللي من احسن لي باج اللي كتبيع ماتيريال ديال الجيمنج او لا ماتيريال ديال البيسي. المهم اي حاجه غتلقى عندهم تما بري اللي هو مزيان. لا خاصك شي كايبورد ولا شي كاسك ولا اي حاجه، دوز عندهم البريفي في انستغرام وقول لهم راه جيت من عند محمد، راه غادي تصاوب معاك في الثمن. اند نبداو الفيديو ديالنا دابا. الايفون 6 بلس خرج قبل شي 5 سنين هذه تقريبا، وبالضبط في 2016. وفي ذاك العام كان خرج نيت ديك الساعه سامسونج جالاكسي نوت 7 مي كانت حيت في السوق بسبب التفرقيع ديال الباتري ديالو. وفي ذيك الوقيته ايفون 7 بلس كتفتح السوق، وهذا الشيء اللي وقع بالضبط. يعني تباعوا الملايين ديال التليفونات منه، ولحد الان باقي كيتباع. بالنسبه للثمن ديالو حاليا في المغرب جديد ب 4000 درهم، اما الا بغيتي قديم ف 2000 درهم. الباتري ديالو از بولشيت، الديزاين ديالو ما بيش والاداء ديالو راه مزيان. مي لحد الان النصيحه اللي غادي نعطيك اخويا ولا اختي، الا كنتي ناوي تشريه فضروري تشري معاه شي باور بانك يكون اوريجينال وامورك في التمام. اما راه قدرتي تزيد شي شويه فراه كنرشح لك الايفون اس اه، فراه كيجي حتى هو بنفس التصميم مي احسن منه بزاف في الاداء، وفيه بروسيسور اللي ناضي بالجاد. زائد راه كاع لي ميساجور اللي غادي يكونوا جايين غادي يوصلوه. اما لا ما كانش عندك فرق ما بين ابل ولا اندرويد فراه حتى هاد التليفونات مزيانين بهذا الثمن. عندك اول تليفون اللي هو شاومي ريدمي نوت 10 برو، اخر ما كاين لحد الساعه في السوق، واخر ما خرجت الشركه ديال شاومي. فراه فيه 8 جيجا في الرام، يعني شي حاجه ديال الطوب. والكاميرا حتى هي راه صداع. ثاني تليفون اللي هو بوكو اكس 3 انفاسي، واللي كنرشحوا للدراري ديال الجيمنج فراه يخدم لك مخير. ثالث تليفون اللي هو ال 32 فراه حتى هو تجربه الاداء ديالو مزيانه ومتواضعه. رابع تليفون اللي هو الانفينيكس 08 فراه حتى هو مزيان، غير هو فيه شي ديفوات اللي ما عجبونيش شخصيا. مي راه مزيان البنات. الكاميرا ديالو فيها الفلتر ديجا، يعني دائما غادي تباني بابها حله في التصاور ديالك. يعني واخا تكوني مصوره بكاميرا عاديه فراه هي اصلا ديجا فيها الفلتر. وانا ما كيبان لي ان التليفونات اللي هما ديال يعني انفينيكس اغلبيه مخصصين للبنات وماشي للدراري، لحقاش فيهم الفلتر في الكاميرا برينسيبال. جايز حتى هنا غنكون وصلنا لفان ديال هذا الفيديو. الا كنتي اول مره كتشوف هاد لاشين ما تنساش دابا تابونا، ما بقى لنا والو 2000 سبسكرايبر. والا كان عندك شي كيسيون خلي لي في انستغرام. اند ما تنساش لايك هذا الفيديو، وما تنساش تدوس عند ماروك فور جيمنج وتبارطاجي هذا الفيديو. اند بيس اند لوف.